السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ديك لابارتي بي، غادي نشوفوا لاباريتي ديال فونكسيون نيميريك. وفي الفيديو اللي فات راه بديت معكم الفيديو الاولاني في هذا الكور تاع جينيراليتي سور لي فونكسيون. درت معكم البارتي الاولى من هاد درت معكم البارتي ا من البارتي الاولانيه اللي هي اونسومبل دي ديفينيسيون، ودابا غادي نتعرفوا على لاباريتي ديون فونكسيون. تبعوا معايا في دونك في هذا الفيديو غنحاول نخدم معكم la définition d'une fonction paire ou la définition d'une fonction impaire. وفي الاخر تاع الفيديو غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم الدوزيام بارتي، غادي نشوفوا لا مونوتوني ديون فونكسيون نيميريك. دونك نرجعوا لا ديفينيسيون. تبعوا معايا في لا ديفينيسيون عفاكم. عطاونا تما سوا اف فونكسيون نيميريك و دي دو اف هو son domaine ولا son ensemble de définition. اذا on dit que f est une fonction paire فوقاش si pour toute x من دي دو اف هاد لي كونديسيون بجوج خصهم يكونوا مفيريفيين pour toute x appartient دي دو اف. هنا راه عندي pour toute، عندي هنا واحد الكونتيفيكاتور هنا هو كلكو سوا. باش نقول بان يون فونكسيون اي بير خص يكون عندي هاد جوج تاع لي كونديسيون. ردوا البال هنا راه ملي كندير هاد لاكولاد هادي زعما راه خص هادي راه بروبوزيسيون هذيك موا اكس ابارتير دي دو اف راه بروبوزيسيون، و اف تاع موا اكس ايكال اف دو اكس حتى هي راه بروبوزيسيون. وباش مليين بجوج باش بالكونجونكسيون اي كاينه واحد الاي تمايا راه غير ما كتبتهاش ملي كنكتب لاكولاد ما كنكتبوا له زعما راه كاينه واحد الاي تمايا. دونك باش نقول بان يون فونكسيون اي بير خص فوقاش سي بور توت اكس من دي دو اف اون هاد لي كونديسيون بجوج. مزيان لاحظوا معايا هنايا في البوان الثانيه بحال عطاونا واحد لا ديفينيسيون غرافيك ولا لا ديفينيسيون نقولوا جيوميتريك. اف اي بير واحد لا فونكسيون اف غادي تكون بير فوقاش سي سولمون سي بمعنى اخر عندي ليكيفالونس الا كان سا كورب اي سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردون. مزيان دابا دوزو معايا لا ديفينيسيون الثانيه. واحد لا فونكسيون اف غادي نقولوا عليها راها يون فونكسيون امبير فوقاش الا كانوا هاد جوج تاع لي كونديسيون مفيريفيين بور توت اكس ابارتيال دي دو اف، ماشي غير بالنسبه لشي اليمون من دي دو اف، لا بور توت اكس ابارتيال دي دو اف. وبالنسبه لا ديفينيسيون جيوميتريك ديال فونكسيون امبير فوقاش غنقولوا بان واحد الفونكسيون راها ايت امبير سي سولمون سي سا كورب اي سيميتريك بارابور ا لوريجين دو روبير. مزيان باش يبان لكم هادشي غنحاول نرجع لكم للكور تاع طرون كومون. مزيان دونك هنا راه كاين لا ديفينيسيون تاع اون فونكسيون بير، هذا الكور تاع طرون كومون. وهنا عطيتكم واحد ليكزومبل تاع فونكسيون. حاولوا تخدموا هاد لاكتيفيتي هادي. عطيناكم واحد لا فونكسيون اللي هي اكس كار. هاد لا فونكسيون هادي اكس كاري ها ايت اون فونكسيون بير. لا كورب تاعها راه داير بحال هكا. واش كتلاحظوا على داك لا كورب على داك السي دو اف راه سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردون. ردوا البال عافاكم راه ماشي ملي كنقول بير دونك ديما لا كورب غيكون بحال هكا، لا هادي غير كا بارتيكولي. المهم السي دو اف غادي يكون سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردون. وإلا كانت امبير حنا عطيناكم واحد ليكزومبل اللي هي اكس لا بيسونس 3. هاد اكس لا بيسونس 3 راه هي فونكسيون امبير. كيفاش داير لا كورب تاعها؟ هو لا كورب تاعها واش كتلاحظوا على لا كورب بانه راه سيميتريك بارابور ا لوريجين دو روبير. مزيان حاولوا تخدموا هاد لابليكاسيون الا ما عقلتوش. هادي ابليكاسيون تاع طرون كومون. نرجع دابا للكور تاع بروميير باك. دابا غنحاول نخدم معكم لابليكاسيون. في لابليكاسيون قالوا لنا ايتودي لا باريتي دو لا فونكسيون اف دون شاك دي كا سويفون. نبداو بالكا الاولانيه. دونك الا رديتو البال في لا ديفينيسيون كاينه بور توت اكس ابارتيال دي دو اف. دونك اول حاجه غنحددو هو الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. قلنا اف دو اكس شنو هي 3 اكس على اكس كاري بلس 1. لاحظوا معايا هنايا دي دو اف راه باينه. الور غنحاول نزرب على هادشي. شنو هي دي دو اف؟
هي لونسومبل تاع لي زيكس من ار تلك شنو تلك اف دو اكس اي كالكولابل ولا اكزيست ولا ابارتيان لار كلهم هادو عندهم نفس المعنى. تلك شنو دابا ردوا معايا البال فوقاش غتكون هاد الاف هاد الكوسيون هذا فوقاش غيكون كالكولابل ولا اكزيست دون ار. هنا بالنسبه للنيميراتور ما كاينش مشكل كاين في الدينوميناتور ياك دونك خص يكون الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو. مزيان لاحظوا معايا بان بوغ توت اكس ابارتين ار راه اكس او كاري ديما كتكون بوزيتيف. مزيان الور بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف غناجوتي هنا 1 وهنا 1 دونك غتعطينا اكس او كاري بلس 1 سوبيريور من 1. ولاحظوا معايا هاد الكونتيتي هادي راه ديما سوبيريور ايكال من 1 دونك راه ديما غتكون ديفيرون دو زيرو دونك راه ما كاين حتى شي مشكل. دونك هادي راه مفيريفيا بوغ توت اكس ابارتيال دي دو الار دو شنو هي دي دو اف الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف هي ار كامله حيت ما فيهاش مشكل. ديما هاد اكس كاري بلس ا راه ديما ديفيرون دو زيرو علاش لانها ديما سوبيريور او ايكال من 1. مزيان دونك باش نمونطري بانه واش باش نيتودي لا باريتي واش بير ولا امبير شنو غندير سوا. علاش درت هاد سوا لان انا في لا ديفينيسيون كاينه بوغ توت ديما ملي تبغي تفيريفي شي حاجه فيها بوغ توت كنبدا بسوا. دونك سوا اكس ان ريال لاحظوا معايا الا كان اكس ان ريال واش موان اكس تا هو غيبقى ان ريال وي هادي راه مفيريفيا. دونك اون الكونديسيون الاولانيه راه مفيريفي بوغ توت اكس ابارتين ار عندنا موان اكس غيبقى ان ريال الا كان بوزيتيف غيولي نيجاتيف ولا كان نيجاتيف غيولي بوزيتيف دونك ما كاينش مشكل. ولا نقدروا نقولوا بان ار راها سيميتريك بارابور ا بوين زيرو. مزيان نشوفوا الكونديسيون الثاني كيف ما بغى يكون اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي ار في هذه الحاله مو اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي ار في هذه الحاله. دونك الكونديسيون الاولاني هذيك مو اكس ابارتيال دي دو اف راه نفيريفي. دابا واش غندير غنمشي نكالكولي اف تاع مو اكس. اف تاع مو اكس غتعطينا هي 3 فيما لقيت اكس غنعوضها بمو اكس بلس 1 دونك غتعطينا هي موان 3 اكس. هاد مو اكس او كاري راه هي اكس او كاري. مزيان وشنو هي هادي راه هي مو اف دو اكس. دونك اش كتلاحظوا بان راه نفيريفي عندي هادشي بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي عندي ار في هاد الحاله عندي مو اكس ابارتيال دي دو اف وعندي اف تاع مو اكس ايتيغالا مو دو اف دو اكس. هاد راه غير مو هاد. الور اش غنقول على اف الور اف مالها ايتون فونكسيون كي دايره امبير. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك كيفاش غيكون لا كورب تاع هاد لا فونكسيون اف في هاد الحاله لا كورب تاع لا فونكسيون اف غادي يكون سيميتريك بارابور ا لوريجين دو روبير. نمشي معكم لابليكاسيون دو اف دو اكس هي اكس او كاري موانزه على الراسين كاري تاع 4 مو اكس او كاري. دونك اول حاجه شنو هو الدومين دو ديفينيسيون. علاش لان في لا ديفينيسيون خصنا نستعملوا خص يكونوا عندي جوج تاع لي كونديسيون فيريفين بوغ توت اكس ابارتيال الدومين دو ديفينيسيون. دونك اول حاجه خصني نديتيرميني لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. دونك واخ اون دي دو اف ايتيغال شنو هنا اون نقدر ندير هنا الور دي دو اف هي لي زيكس من ار تلك شنو تلك هاد اف لو اكس خصها تكون اكزيست. وباش يكون هاد الشيء اكزيست واخا نعاود نكتب ماشي مشكل خص هاد الكونتيتي هادي تكون كالكولابل ولا اكزيست. مزيان تبعوا معايا بشويه فوقاش غتكون هاد الكونتيتي هادي اكزيست. ردوا معايا البال بالنسبه للنوميناتور ما كاينش المشكل. بالنسبه للدينوميناتور عندي الراسين كاري داكشي اللي وسطو خص يكون بوزيتيف. وما تنساوش بان الراسين كاري هنا في هذه الحاله راه كاين في الدينوميناتور. دونك داكشي اللي وسط الراسين كاري خص يكون ستريكتومون بوزيتيف ماشي بوزيتيف ستريكتومون حيت كاين في الدينوميناتور. دونك هنا غتعطيني بان 4 سوبيريور ستريكتومون من اكس كار
ديما انا حاولوا تقلبوا على اشنو اللي كيفيريفي اكس. دونك هنا باش نلقى اكس غندخل راسين كاري، غندخل راسين كاري هنا هادو بجوجهم بوزيتيف، بجوجهم بوزيتيف. دونك غندخل راسين كاري وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان الراسين كاري تي فونكسيون كرواسونت. دونك الراسين كاري دوكا تخيا دو وغير ردوا معايا بالعافاكم هنا غتعطيني لا فالور ابسولو دو اكس. الراسين كاري دو اكس كاري راه هي لا فالور ابسولو بار ديفينيسيون. هاد ديما الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري كتساوي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. مزيان. شنو عندي هنايا؟ عندي لا فالور ابسولو دو اكس انفيريور من واحد لو ريال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش كتعني؟ كيعني بان داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو راه كومبري، حيت هنا عندي ستريكت دونك غنخليه ستريكت، غندير هنا ديك لا وهنا موان ديك لا. معنى اخر اش كتعني هادي؟ اشنو هما لي زيكس من اللي كومبري ستريكتومون اونتر موان 2 و 2؟ هو هاد لانترفال هذا، لانترفال اوفير موان 2. دونك هذا هو دي دو اف. مزيان. دونك اش غندير دابا انايا؟ غندير سوا اكس من دي دو اف. علاش كندير هنا سوا؟ لان في لا ديفينيسيون كاينه تما بورسوت. دونك غندير سوا اكس ابارتيال دي دو اف اللي هو لانترفال اوفير موان 2. شوفوا معايا واش بوغ توت اكس ابارتيال هاد لانترفال لوبوزي تاعو غيبقى ابارتيال هاد لانترفال. وي نقدر ندير لونكادرومون هنايا. دونك اون اكس ابارتيال لهاد لانترفال هذا. هنا راه باينه غير غنضيع الوقت وصافي. دونك كتعني بان اكس كومبري ستريكتومون اونتر 2 اي موان 2. انا بغيت نلقى بان اكس موان اكس تا هو غيست ابارتيال هاد لانترفال. دونك غادي نملتيبلي في موان زا. دونك ملي غنملتيبلي في موان زا غنغير لوردر ولا غنغير البلاصه تاع من بعد ما نحسب. دونك غنملتيبلي هادي في موان وغنرجع لهاد جي، وهادي غنملتيبليها في موان زا وغنرجع لهاد جي. دونك اش كتعني هادي؟ بان موان اكس راه ابارتيال لهاد لانترفال هذا موان 2. دونك لاحظوا معايا بان بوغ توت اكس ابارتيال هنا موان اكس غيست ابارتيان. مزيان. دونك الكونديسيون الاولى اللي راه نفيريفي شنو غندير؟ غنمشي للكونديسيون الثاني، غنمشي نكالكولي اف دو موان اكس. دونك اون غنخلي هادشي هنا. اف دو موان اكس اتيكال اشنو؟ فيما لقيتي اكس رومبلاسيها بموان اكس. دونك عطاتينا موان اكس لو تو او كاري موان زا على شنو؟ على الراسين كاري دو 4 موان اكس لو تو او كاري. هادي غتعطينا هي اكس او كاري موان زا على الراسين كاري تاع 4 موان و موان اكس او كاري راه هي اكس او كاري. واشنا هي هادي؟ راه هي اف دو اكس. دونك هاد لا فونكسيون راها كتفيريفي لي كونديسيون تاع اون فونكسيون بير. دونك اف اي اون فونكسيون بير. الوغ اف مالها اي بير. دونك سا كورب غادي يكون سيميتريك بارابور لاكس ديزوردون. مزيان. نمشي معاكم دابا ل 4 خوا الكاتريام كا. في هاد الحالة عندي اف راه فونكسيون بولينوميال دو دوغري 3. توت فونكسيون بولينوميال اي ديفيني سور ار. دونك بلا ما نضيع الوقت هادي راه ديما مديفينيه بوغ توت اكس ابارتيال ار. دونك هنايا غندير هنا الور دي دو اف ايتيكالا ار. غندير هنا بولينوم. هادي تي فونكسيون بولينوم دونك غتكون مديفيني على ار كامله. مزيان. دونك سوا الكونديسيون الاولاني في الفونكسيون بير و امبير راه مديفينيه راه مفيريفيو. دونك سوا اكس ابارتينا ار اون لوبو كيف ما بغا يكون اكس ابارتينا ار لوبوزي تاعو راه غيست ابارتيال ار. ما كاينش مشكل. دونك الكونديسيون الاولى راه مفيريفي. غنمشي نشوف الكونديسيون الثاني. نمشي نكالكولي اف دو موان اكس. اف دو موان اكس فين ما لقيت اكس غنرومبلاسيها بموان اكس. دونك غتعطينا موان اكس لا بيسونس 3 موان اكس لو تو او كاري بلس 1. دونك هاد الموان هنا حيت هنا عندي هاد ليكسبوزون امبير دونك غتخرج. دونك غتعطينا موان اكس لا بيسونس 3
هنا هاد الموان غطير حيت او كاري، دونك عطاتنا موان اكس او كاري بلس 1. دابا هاد الكونتيتي هادي باش نقول بانها بير، خص تعطيني بان هادي ايتيكالا اف دو اكس. ردوا البال بان هاد الكونتيتي راها ديفيرون دو اف دو اكس، وراها عاوتاني ديفيرون من شنو؟ من موان. هاد الكونتيتي ما كتساوي لا اف دو اكس لا موان، اسمحوا لي انا ما كاينش هنا الموان. هاد الكونتيتي هادي ما كتساوي لا اف دو اكس لا موان اف دو اكس. دونك الكونديسيون الثاني ما كيفيريفي لنا لا اون فونكسيون الكونديسيون الثاني تاع الفونكسيون بير لا الكونديسيون تاع الثاني تاع الفونكسيون امبير. دونك اش غنقول هنا؟ ندير هنا دو غندير اف راها ني بير ماشي بير وماشي امبير، دونك ني بير ني امبير، ماشي بير ماشي امبير. ردوا البال عافاكم، لا نيغاسيون دو اون فونكسيون بير راه ماشي هي امبير، لا لا نيغاسيون دو اون فونكسيون بير راه هي ني با بير، و لا نيغاسيون دو اون فونكسيون امبير هي ني با امبير. ردوا البال ماشي تقول لي لا نيغاسيون تاع بير الا ما كانتش بير راه غادي تكون امبير، لا راه يكزيست دي فونكسيون كي سون اللي ماشي بير وماشي حتى امبير، بحال هاد ليكزومبل هذا اللي عندنا دابا. مزيان نمشي معكم لابليكاسيون 4. دونك دي دو اف هو لونسومبل تاع لي زيكس من ار تيلكو خص يكون هادشي ابارتيال ار. مزيان ردوا معايا بالنسبه للسينوس راه ما كاينش المشكل، راه مديفيني على ار. بالنسبه للكوس مديفيني على ار، دونك غير ردوا معايا البال خص يكون داك الدينوميناتور اللي هو دو كوس اكس موان خص يكون ديفيرون دو زيرو. مزيان معنى اخر خص يكون الكوس دو اكس ديفيرون دو 1 سور 2. معنى اخر شنو هو الدومين دي ديفينيسيون؟ هما لي غيال كاملين، غير خصنا نحيدو هادوك لي غيال اللي الكوس تاعهم ايكالا ان دومي. غنرسم واحد السيركل تريغونومتريك تقريبا نسيبوزي بان هذه سيركل تريغونومتريك، اخ هذه راه ماشي سيركل تريغونومتريك. المهم ان دومي بالنسبه للكوس كاين هنا فينا هما لي غيال اللي الكوس تاعهم ايكالا ان دومي. لي غيال ولا لي زابسيس كورفيلين اللي الكوس تاعهم ايكالا ان دومي هما هادوك اللي كاينين هنا واللي كاينين هنا. هادو اللي كاينين هنا عطيوني شي اونغل اللي الكوس تاعها ايكالا ان دومي، هي بي سور 3. دونك الا بغيت نلقى كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان هما اللي كيتكتبوا على شكل بي سور 3 بلس 2 كا بي تيلكو كا ابارتيال زد. و لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان بارمي لي زابسيس كاينه موان بي سور 3. و الا بغيت نلقى وحدين اخرين كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان يا غنزيد عليها واحد لو نومبر تاع لي تور ولا نقص واحد لو نومبر تاع لي. اش غندير؟ غادي نقص هنايا، واخا في الحقيقه راه غنقص ولا غنزيد حيت الكرا يقدر يكون بوزيتيف. دونك غندير هنا موان غير باش نبين لكم واحد الحاجه من بعد تيلكو كا ابارتيال زد. دونك شنو هو الدومين دي ديفينيسيون؟ هما كاع لي غيال صوف هادوك اللي كيتكتبوا على شكل بي سور 3 بلس 2 كا بي تيلكو كا ابارتين زد انيون. غنحيد حتى هادوك اللي كيتكتبوا على شكل موان بي سور 3 موان 2 كا بي. نقدر ندير هنا بلس صافي، حيت هاد الكا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف، دونك تقدر دير هنا بلس ولا موان بحال. انا درت موان غير باش نبين لكم واحد الحاجه من بعد تيلكو كا ابارتيال زد. وخصني نسد هاد الكروشي هذا. لاحظوا معايا هنا صافي هذا هو الدومين ديفينيسيون. مزيان دوكا شنو غندير هنا؟ غندير سوا
اكس ابارتيان لدي دو اف. لاحظوا معايا هنا واحد الحاجه، هاد دي دو اف راه سيميتريك بارابور ا زيرو. علاش؟ لان اي اليمون كاين في دي دو اف لوبوزي تاعو غادي يبقى ابارتيان لدي دو اف. هاد بمعنى اخر، هادوك اللي حيدنا هنا، هادوك اللي حيدت هنايا، هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل، راه حيدت حتى لوبوزي تاعهم، حيدت حتى لوبوزي تاعهم. داكشي علاش هنا درت المو باش يبان لك بان هادي ولا هذا راه هو لوبوزي تاع هذا، ولوبوزي تاع هاد ليكريتور هي لوبوزي تاع هاد ليكريتور. دونك دي دو اف راه كيف ما بغا يكون اكس ابارتيال دي دو اف، لوبوزي تاعو معنى اخر كيف ما بغا يكون اكس ابارتيال دي دو اف موا اكس حتى هو غيبقى ابارتيال دي دو اف. علاش؟ لان هادوك اللي حيدت هنا، هادوك اللي حيدت راه حيدت حتى لوبوزي تاعهم. فين غيكون المشكل؟ هي كون حيدت شي اليمون وخليت لوبوزي تاعو، بحال دابا هنا كون حيدت بي سور 3، كون حيدت بي سور 3 وخليت موان بي سور 3، ملي غنجي لهاد موان بي سور 3 ملي غنمشي لوبوزي تاعها غادي نلقى هي بي سور 3 راه هي محيده. دونك شنو حيدت هنا؟ كاع لي زيليمون اللي حيدت هنا راه حيدت حتى لوبوزي تاعهم. معنى اخر غتبقى ديك دي دو اف سيميتريك بارابور ا زيرو. هادوك لي زيليمون بوزيتيف اللي حيدت حتى لوبوزي تاعهم. دونك دي دو اف راه كيف ما بغا يكون اكس ابارتيال دي دو اف موا اكس راه غيست ابارتيال دي دو اف. هذا هو الكونديسيون الاولاني. غنمشي دابا للكونديسيون الثاني. غنمشي نكالكولي اف تاع موا اكس. دوكا تعطينا فيما لقيت قلت لكم اكس عوضوها بموا اكس. دوكا تعطينا هي سينوس دو موا اكس على شنو؟ على دو كوس تاع موا اكس. انا غنرجع نابليكي لي بروبريتي تاع السينوس والكوس. نرجع لكم الكور تاع التريغونومتريك تاع الترونكومون. لي بروبريتي تاع السينوس ولا لي غولاسيون اونتر لي رابور تريغونومتريك هما اللي كاينين هنا. لاحظوا معايا اشنا هي السينوس تاع موا اكس، راه هي موان سينو دو اكس. ردوا معايا البال السينوس راه هي فونكسيون امبير، السينوس بوحدها هي فونكسيون امبير. دونك ديك الموا غتخرج غتعطينا هي موان سينوس دو اكس. والكوس راه هي فونكسيون بير. علاش؟ لان مديفيني على ار و ار راه سيميتريك بارابور ا زيرو، والكوس تاع موا اكس يقال الكوس دو اكس. دونك هاد الموا غادي طير غتعطينا هي دو كوس دو اكس وموان زا ها هي. والطونجون تاعها الكوس فونكسيون بير والسينوس والطونجونت سون دي فونكسيون امبير. مزيان. دونك اشنا هي هادي؟ هادي راه هي موان اف دو اكس. هادي راه موان. الوغ شنو؟ الوغ اف مالها ايت اون فونكسيون مالها امبير. مزيان. نمشي معكم للسانكيام كا. عطاونا اف في هاد الحالة هي اكس لا بيسونس 4 على اكس لا بيسونس 3 موان 1. أول حاجة نديتيرميني دي دو اف. قلنا الوغ دي دو اف هي لونسومبل تاع لي ريال تيلكو خصها تكون اف دو اكس كالكولابل. بمعنى اخر المشكل هنايا هو الدينوميناتور خص تكون اكس لا بيسونس 3 موان 1 ديفيرون دو زيرو. بمعنى اخر خص تكون اكس لا بيسونس 3 ديفيرون دو 1. واخا لاحظوا معايا هنايا ندير قلنا اكس لا بيسونس 3 موان 1 ايكالا 0 سي سولمونس. اش غندير هنا؟ نمشي نشوف فوقاش ايكالا. واخا ندير هنا ديفيرون دو 0 نرجع لهادي. ما تنساوش بان هذه راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس موان 1 لو تو فاكتور تاع اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ديفيرون دو 0 صافي. دونك فوقاش البرودوي تاع دو كونتيتي ديفيرون دو 0 الا كانوا بجوجهم كاين هنا الكونجونكسيون بجوجهم خصهم يكونوا ديفيرون دو 0. بمعنى اخر اكس موان 1 ديفيرون دو 0 اي اكس او كاري
بلس إكس بلس أن ديفيرون دو زيرو. من آخر عطاتنا إكس ديفيرون دو أن، وهادي راها فري. علاش هادي ديما ديفيرون دو زيرو؟ تقدر تستعمل الدلتا غتلقى بان الديسكريمينون هو موان 3، ولا تقدر دير لا فورم كانونيك. تقدر دير لا فورم كانونيك. المهم هادي راها فري. بويسكو هادي فري دونك غادي نطبق هاد اللوا هذا. ملي تكون شي فونكسيون شي بروبوزيسيون فري بحال زدتيها بحال حيدتها ديما عندك ليكيفالونس. من هنا نقدر نزيدها ومن هنا لهنا نقدر نحيدها. دونك عندي الحق نحيدها وعندي ليكيفالونس. غنابليكي لوا لوجيك. اش كنقصد بهاد في زعما يوم بروبوزيسيون كي توجور فري بحال هادي راه ديما ديفيرون دو زيرو نقدر نحيدها. مزيان. دونك نقدر نحيد هاد السطر ما عندي ما ندير به، نكمل غير هنايا. نورمالمون هاد الشيء نقدر نديرو لداخل. دونك اشنا هي ديرو اف هما لي زيكس من ار تيلكو هادشي ديفيرون دو زيرو. فوقاش هادي كتكون ديفيرون دو زيرو؟ غتكون هادي ديفيرون دو زيرو سي سولمون سي اكس ديفيرون دو ان. دونك اشنا هي ديرو اف؟ دونك الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف هي ار سوف ان. دابا السؤال واش دي دو اف واش الكونديسيون الاولاني فيريفي واش كيف ما بغا يكون واش بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف. لاحظوا معايا هنا واش بوغ توت اسمحوا لي لاحظوا معايا هنا واش بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي ار سوف 1 ولا بريفي دو 1 واش عندنا موان اكس ابارتيال لهاد دي دو اف نيت اللي هي ار سوف 1. هاد لا بروبوزيسيون هادي واش فري ولا فوس؟ هاد لا بروبوزيسيون راها فوس. فوس نعطيكم لي ليمون لي فوس. علاش هاديك فوس؟ لان هادي ما صحاش بالنسبه لتو لي زيليمون. غندير هنايا فوس بوغ اشنو؟ بوغ اكس ايكالا. لاحظوا معايا هنايا الا خديت موانزه واش كاين في هاد لونسومبل؟ وي، ولكن ملي غندير موان اكس اللي هي موانزه اللي هي شحال ان ايوا راه الان راه ما كايناش في هاد لونسومبل. معنى اخر هاد الكونديسيون هذا تاع بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف موان اكس ابارتيال دي دو اف ما نفيريفيش في هاد الكا هذا. علاش؟ لان ماس هادي ما صحاش بالنسبه لاكس ايكالا موانزه راه كاينه في هاد لونسومبل، ولكن هذيك موانزه ملي غنضربها في الموان غتولي ان، والان راه ما كايناش في هذا راه حيدناها. علاش؟ بطريقه اخرى لان هاد الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله ني با سيميتريك بارابور ا زيرو، لان لهنا هادي ما فيهاش الان دونك باش نقول سيميتريك خص حتى لوبوزي تاع ان اللي هو موانزه حتى هو خص يكون ابارتيان با كيما داكشي اللي قلت لكم هنا. لي سيميتريك تاع دي زيليمون هما هادو ولي سيميتريك تاع هادو هما هادو، حيدناهم بجوج. هنا شنو المشكل هنايا؟ هنا حيدنا الان وما حيدناش لوبوزي تاعو السيميتريك تاعو بارابور زيرو. شنو هو السيميتريك تاعه؟ السيميتري تاع ان بارابور زيرو راه هو موانزه. هنا حيدنا الان وما حيدناش موانزه. هنا شكلنا مشكل. هنا لا، هنا حيدنا لي زيليمون وحيدنا حتى لوبوزي تاعو. هنا حيدنا الان ولكن ما حيدناش لوبوزي تاعو اللي هو موانزه. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك الكونديسيون الاولاني ما نفيريفيش هاد الكونديسيون هذا تاع موان اكس ابارتيال دي دو اف. دونك بلا ما دوز الكونديسيون الثاني، حيت باش تكون بير ولا امبير خص لي كونديسيون بجوج يكونوا مفيريفين، بجوج هما يكونوا فري. بويسكو لقيت الكونديسيون الاولاني ني با فري، الوغ شنو؟ اف مالها؟ اف ني بير ني امبير. ما نفيريفيش الكونديسيون الاولاني، حيت باش نقول بير ولا امبير خص ضروري الكونديسيون الاولاني والثاني. هنا مع بديت لقيت الكونديسيون الاولاني ما نفيريفيش، دونك بلا ما تكمل راها حيت لقيتي واحد الكونديسيون فري. دونك داك الكونجونكسيون ما عمرو ما يكون فري، حيت لقيتي واحد لا بروبوزيسيون الاولانيه يفوس. مزيان. نمشي معكم دابا لديك الكا 6. on a f de x شنو هي؟
هي لا فالور ابسولو دو اكس على اكس على بيسونس 4 بلس 1. لاحظوا معايا بان بوغ توت اكس ابارتيان لار عندنا هادي اكس على بيسونس 4 بلس 1 هادي راه ديما غتكون ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان اكس على بيسونس 4 بلس 1 ديما غتكون سوبيريور من 1. دونك راه غتكون ديما ديفيرون دو زيرو. دونك المشكل اللي كان هنايا اللي كان غيكون هو يكون الدينوميناتور يقال زيرو. هو راه الدينوميناتور ديما سوبيريور من 1 دونك ما عمره ما يساوي زيرو. دونك شنو هي ديرو اف؟ هي ار كامله. مزيان. وما تنساوش بان هاد ار راه سيميتريك بارابور زيرو. دونك سوا اكس ابارتين ار اون الكونديسيون الاولاني راه نفيريفي كيف ما بغى يكون اكس ابارتين ار لوبوزي تاعو راه كيبقى ابارتين ار. ندوز دابا الكونديسيون الثانيه. كون لقيت الكونديسيون الاولاني ما نفيريفي صافي بلا ما تكمل قول راه ني بير ني امبير. غنمشي نشوف اف تاع موان اكس. غنمشي نرجع لا فونكسيون تاعي فين ما لقيت اكس غنعوضها بموان اكس. دوكا تعطينا لا فالور ابسولو تاع موان اكس على موان اكس على بيسونس 4 ضروري هنا من لي بارونتيز. اوكي دوك ردوا معايا البال. لا فونكسيون لا فالور ابسولو راه هي اون فونكسيون كي بير. علاش؟ لان لا فالور ابسولو مديفيني على ار ولا فالور ابسولو تاع موان اكس راه هي لا فالور ابسولو دو اكس. لا فالور ابسولو بوحدها راه هي اون فونكسيون بير. مزيان. دوكا تعطيني لا فالور ابسولو دو اكس. هذيك موان اكس على بيسونس 4 براسها هذيك اكس على بيسونس 4 لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس اكس على بيسونس 4 هذه راه هي اون فونكسيون بير. ديما هاد اكس على بيسونس ان ملي كيكون ان بير كتكون بير وملي كيكون ان امبير كتكون حتى هي امبير. كندوي على لا فونكسيون. مزيان. موان اكس على بيسونس 4 راه هي اكس على بيسونس 4 بلس 1. وشنو هي هذه هي اف دو اكس. دونك لا فونكسيون راه كتفيريفي لي كونديسيون ديال فونكسيون بير. دونك راها اون فونكسيون بير. دونك اف مالها هي اون فونكسيون بير. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا دوزيام بارتي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.